السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم سبحان الله العظيم. يا حليم يا كريم سبحان الله العظيم. يا حكيم يا قديم سبحان الله العظيم. يا عالم يا حاكم سبحان الله العظيم. يا هادي يا بادي سبحان الله العظيم. يا حنان يا منان سبحان الله العظيم. يا مقيل يا منيل سبحان الله العظيم. يا قادر يا مقتدر سبحان الله العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمى القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقا بيده ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضعني بين الناس. حامين. تنزيل الكتاب من الله العزيز العلم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. في القول لا إله إلا العليم هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمشون وحين تشكرون. وله الليل في الشعارة والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب. سبحان الرؤوف الرحيم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنيني بفضلك عمن سواك. يا علي يا عظيم سبحان الله العظيم. يا حليم يا كريم سبحان الله العظيم. يا حكيم يا قديم سبحان الله العظيم. يا ظاهر يا باطن سبحان الله العظيم. يا عالم يا حاكم سبحان الله العظيم. يا هادي يا بادي سبحان الله العظيم. يا حنان يا منان سبحان الله العظيم. يا مقيل يا منيل سبحان الله العظيم. قادر يا مقتدر سبحان الله العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
الحمد لله الذي عرف النفس يتركني على القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، الذي جعل رزقي فيها في يده. الحمد لله الذي ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضعني بين الناس. حامين. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، ذي القول لا إله هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب، سبحان الرؤوف الرحيم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة.